تفرجت في هاد ال round table ديال طه ايسو باش ما تفرجش فيها انت، واخا ما يعجبهمش الحال ولكن يسمحوا لنا. اول حاجة نهضروا عليها هي كيفاش ولا شحال ديال العاقه اللي دخلوا وصلت ل 9 المليون ونص عند طه ايسو ومختلفة عند الاخرين. ثاني حاجة وهي الفرق ما بين créateur de contenu وصانع، لا، صانع محتوى ومؤثر، créateur de contenu، influenceur. ثالث حاجة هي العلاقة ديال صناع المحتوى مع les boîtes de com. donc باش ما نطولش عليكم، اول حاجة هي شنو هو الفرق ما بين مؤثر وسميتو صانع محتوى؟ الفرق بيناتهم، اختلفوا سوينغا وصدراتي بين واحد اللي مستركتوري وواحد غير كيدير فيديوهات ومشهور. donc صدراتي قال لكم quoi اللي صانع محتوى بصح هو اللي كيكون واخد المهنة بجديه، في حين سوينغا قال لكم quoi هو اللي كيكون كيسكريبتي، كيصوب، عنده واحد الفريق بحال اللي كيدير هو في ذاك الفيديوهات ديالو، عنده فريق، عنده team كيخدموا، تيسكريبتيو، تيصوبوا فيديو، تيديروا recherche، ماشي بحال واحد اللي غير كيجي ويبدا يهضر ولا يعطي اي نوع ديال الاخر. هذا كيتسمى صانع محتوى، كما كان كيوجد فهو صانع محتوى. مؤثر شي واحد اللي ممكن عنده مليون views ولكن كيقول لك بنت كتقول لك get ready with me، يلا نمشيو نديروا هادي كتبيع مثلا ولا كدير الحوايج ولا هادي كدير غير كوميدي ولا هادو كيبقاو غير الناس كيديروا content وصافي. ولكن اللي اتفقوا عليه كاملين هو انهم كاملين صناع محتوى. ومن فيش ما كانش عنده فرق بيناتهم، كهضر هو على كيفاش ما خاصش catégoriser كل واحد بواحد السميه، لانه اللي كيقدر يدير انستغرام ممكن ما يقدرش يدير يوتيوب، وممكن ما يقدرش يدير فيسبوك، ممكن ما يقدرش يدير تيك توك. ثاني حاجة واللي يهضروا عليها واللي مهمة بزاف هي سميتو العلاقة مع les boîtes de communication. وهنا كانت الهضرة 100% اكثر ما بين سوينغا وصدراتي. في اغلب الاحيان سوينغا وصدراتي هما اللي يهضروا بزاف. علاش؟ لانهم هما قدام وعندهم يعني احتكاك بزاف بال domaine من شحال هادي ومع les boîtes de com. les boîtes de com مشكل شائع. وعلاش قلت مشكل؟ لانه les boîtes de com هما الفيول ولا هما المازوت والمحرك ديال كيفاش يقدر يديفلوبا ال contenu في المغرب. و اتفق مع سوينغا، ما كان عندهم حتى شي يد في ال développement ديال صناع المحتوى، لانهم كيفكروا في الربح وصافي سدينا. الحاجة اللي قال سوينغا هو انهم كيتعتبروا بحال الطفيليات، منين الانسان كينجح عاد كيجيو يلصقوا في ال views ديالو، في النجاح ديالو، ويبروفيتي فيه ويحرقوه. après ممكن كاع يسمحوا فيه من بعد منين ما يبقاش عنده نفس ال reach. الحاجة اللي اختلف عليها صدراتي بزاف واللي قال لكم quoi لا، راه ك entreprise ولا boîte de communication خاصك تكون ربحي 100%، خاص تجيب واحد السيد اللي انا نبيع ال produit ديالي معاه بتاتا. كنظن قالها بحكم انه كيخدم بزاف مع les boîtes de com، وثانيا انه عنده boîte de prod I think، وانه عنده علاقة مع les boîtes de communication. شوف، هما غالبا هضروا على واحد الجانب لل boîtes de communication، ما هضروش على جوانب كثيرة اللي تمنيت انهم كنطرقوا ليها. ولكن المغرب هو هذا، المغرب ما يمكنلكش تهضر فيه على كل شيء، لان الا مشيتي هضرتي عليه ممكن يشدوك معاك حسيفه وما عمرك يعاودوا يخدموا معاك. malheureusement هذا مشكل عاوز، ماشي بحال في اوروبا ولا في امريكا، كيتعاملوا معاك انت كشخص، ك brand، ماشي كحب و des émotions بحال الهرمونات، فهمتي؟ ضروري من الهرمونات. يعني انا الا كنت ما متفقش مع الياس في شي امور وهو واخا تيجيب views، ما عمرني غندير معاه انا اشهار. علاش؟ لان داك الدري ما كنحسش براسي راه مبدع وكذا. لا، ما كيهمنيش يكون مبدع ولا ماشي مبدع، امشي اخويا عندك خونا هذاك، فهمتيني، راه ريكومونداه فلان. وهذه واحدة من الامور القبيحة في les boîtes de com، ممكن نهضروا عليها مستقبلا لان عندي بزاف ما يتقال على هذا ال côté هذا. ونيت كان وقع لي مع واحد ال boîte de com شحال هذه مشكل ووصلنا فيه تقريبا للمعيور، وكان تا سوينغا part منه. كنظن سوينغا ما يعقلش عليه ولا ممكن يعقل عليه، كنت تاورت معاه في واحد ال plan ولكن قديم في 2015، 2000، لا ماشي 2015، 2017. donc هضروا على les boîtes de com، كيفاش في بعض الدول كالسعوديه، امارات وبزاف ديال الدول الاخرين بامكانهم كيعاونوا صناع المحتوى باش يطلعوا المستوى. يعني الا شتي انت واحد يعني اللي قاد بشغالو، فممكن تمشي توجد له ال ground فين يقدر يولي créateur واعر. وانتم شفتوا هضروا على هذه الهضرة هذه، هضروا على واحد الحاجة مهمة بزاف واللي هي في كاس افريقيا، كيفاش قهرونا الناس برا، الجيران وجنابهم والخليج وسميت والشرق والمصريين وكذا، داروا لنا القهره، قهرونا باش لانه حنا ما كانش عندنا واحد الدفاع ديال الميديا اللي واعر، واحد ال support médiatique زوين، رغم اننا وجدنا التيرانات والشتا كطيح 5 شهور وما غرقش داك الشيء. donc لقاونا ما عندنا حتى شي سميتو خط امامي للدفاع. باش نكاليو على راسنا ونسوقوا l'image الزوينة ديال المغرب. بالعكس، بنا خايبين وبنا حقارة وبنا غادي نكذبوا وبنا غادي نسرقوا الاخر وهضروا في هذا الامر هذا. وهذا الامر هذا مشارك فيه حتى ال public، باش ما نعطيوش المسؤولية غير الناس صناع المحتوى، مشارك فيه حتى ال public. وناري شحال ديال الطيور داروا بيا. donc ال plan وما فيه هو كيفاش بعض، وانا هذه انا شفتها، créateur de contenu ديني، اول بودكاست ديالو ياك، شركة بحال زين، ماشي زين ولدي، شركة بحال زين، بحال اتصالات المغرب، جات عندك نتايا، ماشي انا راه مثلا عندي 200 K في انستغرام، عندي كذا، عندي تقريبا مليون في فيسبوك، عندي تقريبا نص مليون في يوتيوب. لا، مشات عند واحد اللي هو فهمتيني، عنده 5 K في انستغرام، قالت له انت مبدع، اجي لهنا جلس، هكا ال salaire هذا خذو باش ترتاح مع راسك انت كمبدع، وهاد ال ground هادي، هاد الارضية هادي فين تقدر تبدع وتعطي الاراء ديالك وزيد وزيد وزيد. هاد الشيء ما كاينش عندنا في المغرب، وصدراتي ما اتفقش انه خصو يكون، خاص نمشيو عند واحد اللي واجد déjà وانه سميتو. مرة اخرى كيهضر هو من ال background ديالو اللي كصانع محتوى وكواحد اللي عنده boîte de communication. donc okay، ندوزو هذا الموضوع هذا باش ما نطولوش فيه. الراي ديال فاروق كان فيه يعني هو انه ما كيتواصل مع حتى شي واحد من les boîtes de com رغم الملايين اللي كيديروا. انا فاروق شحال ما تفرجت فيه صراحة الله، كنت كنتفرج فيه في الاول، ولكن après منين بدا كيدير القمر ما بقيتش كنتفرج فيه. كان بان لي réel انه حبس من القمر، الله يسهل عليه، الله يكمل عليه بالخير الا حبس القمر، الله يسهل عليه الامور. donc مامبا هضر على واحد ال côté اللي هو مهم جدا، كيفاش حتى ملي كتكون عندك واحد العلم بكيفاش ومامبا صدم حتى صدر، ماشي صدراتي، مامبا صدم طه وصدم الاخر. تخيل معايا طه وسوينغا تصدموا حيت قال لهم مامبا انا كندي معايا packages، كندي معايا واحد ثلاثة ال packages كنديهم la société، كنقول لهم نخدم مع ال boîte de com. bien sûr، فوقاش تقدر توصل انت لل boîte de com؟ هذه هضره اخرى. كتديها لهم، تقول لهم انا عندي هاد la marque وهاد la marque وهاد la marque، وكتمشي تبيتشيها لهم، زعما هاد ال package وهاد ال package وهاد ال package، هاد الحزمة وهاد الحزمة وهاد الحزمه، gold، فهمتيني، diamond، platinum، اجي تشوف شنو انت بغيتي فيهم. donc كتمشي كيشوف هو، قال لك في الاول ما كانش كيسميتو، يعني خسر تقريبا عام وهو تي investir مجيبو، حتى après عاد منين جاب ال views عاد امنوا به ولاو تي investiو في بعض les sponsors وكذا. donc هادشي كامل ندوزوه، ندوزو. ما هضرتش على طه ايسو بزاف، علاش؟ لانه هو كان en mode host كاع، ما هضرش بزاف صراحة الله، ما عطاش الراي ديالو بزاف في هذا الامر هذا. ثالث حاجة واهم حاجة هي الفلوس، شحال دخلوا من الفلوس؟ طه ايسو دخل 9 المليون ونص كاعلى دخل، دخلوا اعلى دخل ديال، الى ما عقلت، ديال سميتو، ديما كنبغي نقول توفيق فاروق، هو 2 المليون ونص واقيلا ولا ثلاثة البركات. مامبا قال 2 ونص واقيلا ولا ثلاثة البركات. ما كنتش مركز مع الفلوس بزاف لان عارف ما كاينش الفلوس في يوتيوب، قليل جدا، surtout بالنسبة للناس اللي ما كيلوحوش بزاف. ثاني حاجه، صدراتي قال 2 ونص ثلاثه، في شي واحد وقيلا ما عرفتش واش 10 ولا شي حاجه، لا واقيلا سوينغا اللي قال 10 في شي واحد، الله اعلم. لهذا ف الفلوس هنا هما اللي داروا boom في ال social media وبداو تيهضروا عليهم الناس، كيفاش هاد ال influencers كيبانوا، ها علاش كيبانوا ملعقين. الحاجة اللي هي غلطه 100% هو انه ماشي كاع الناس كيدخلوا هاد النوع الفلوس من يوتيوب، ويوتيوب اكبر plateforme صعيبة تجيب منها الفلوس. انا كواحد اللي كندير les podcasts دابا، فيديو الى مثلا طويل فيه ساعة وشي حاجه، الا جاب لك 100 K ممكن يجيب لك 200 دولار، 150 دولار. الاستوديو انت كتخلصو بكثر من هذا الشيء اضعاف مضاعفه، زيد على transport ها وزيد وزيد وزيد، يعني ما كي amortiش حتى الفلوس ديال البودكاست. الناس اللي عندهم travel وكيديروا views بزاف ممكن يكونوا كي amortiو داك البركة بركة ونص بحال هكا. المهم الهضرة على يوتيوب صعيبة بزاف صراحة الله، ما عندهاش واحد العبار spécifique. راه كان بحال داك نعيمه ولا شي حاجة راه كانت كتدخل، كانوا خرجوا des articles، كانت كتدخل 16 مليون حتى 20 مليون، وهذا الشيء كان راجع وناري على غراب قدو قد بنادم سميتو، كانت كتدخل لهذا المستوى هذا. علاش؟ لان فيديوهات يوميا والناس اللي كيتفرجوا masse كبيرة والفيديوهات طوال، donc كاين واحد الامر هذا اللي كيخلي ان الناس اللي كيدخلوا الفلوس هما اللي كيحاولوا ي productize، كي كيسميو، يمنتجوا، يردوا راسهم كمنتج. وهذا ال plan هذا تعجبت علاش ما هضروش عليه، ما هضروش على انه راه كاين منتجات كتصنع من ال influenceur ك l'image ديالو، كشي حاجة نبيعها. البنات كيديروا ميك اب، كيديروا cosmétiques، كيديروا الحوايج، كيديروا العبايات، الدراري كيديروا مثلا je sais pas. Des services، عسل واملو وزيد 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 وزيد، بزاف ديال الامور بحال هكا هما اللي يقدروا يدخلوا العاقه. Malheureusement ما هضروش على هذا الامر هذا، ما ناقشوش بزاف، في حين الناس بقاو مصدومين هي في داك les prix اللي قالوا. هذوك les prix راه ممكن يدخلها مرة واحدة في حياته، في ال timeline ديالو كامل اللي يدوز في يوتيوب، في حين ممكن يديرها من بعد بشي حاجات اخرين، منين غادي يكراكي ال game ويكراكي بواحد ال projet، بواحد النوع ديال شي حاجة clickbait اللي تمشي بعيده. هادو هما الثلاثة ديال اهم الحوايج. باقا ساعة اخرى دابا نهضروا عليها في part 2. Part 2 راه جايه. خليو الراي ديالكم في commentaire، واش نتوما متفقين في هذا الشيء كامل ولا ما متفقينش؟ شنو الحاجة اللي كتظنوا ناقصه وشنو الحاجة اللي كتظنوا خاصها تزاد؟ واش قالوا لكم الحقيقة ولا لا؟ خليو الراي ديالكم في commentaire، واش قنعوكم ولا لا؟ انا شخصيا جاوني نسبيا قنعوني. ما هضروش مزيان على كيفاش تقدر تحول ال views ديالك لسميتو، اش كيقولوا له، ال views تحولهم لل business. كان خصهم يعطيو هاد النوع ديال النصائح. كان حاجة اخرى يهضروا على كيفاش ترد هاد ال personal brand ديالك ك product، وكان خصهم يهضروا تاع ال dark side ديال سميتو، ديال les boîtes de com، وكيفاش خاصك بعض المرات تكون، يا ربي تسمح لي الكلمة وسمحوا لي عليها، الحاس. بعض المرات خاصك ترغب وتزاوق، بعض المرات خاصك ما تكونش فقير، خاصك تكون من الناس اللي كيهضروا بالفرونسي بزاف، truc machin. و bien sûr باك صاحبي، هادشي كامل كاين، و كاين حوايج اخرين اللي ما نبغيش نهضر عليهم لان تضرب فيهم هما. ممكن نهضر عليهم بوحدي ونهضر عليهم ك expérience ديالي، باش فهمتيني، باش ما تاداش شي واحد في هاد الناس هادو، لانه كاين شي امور dark بزاف اللي هي مثلا الشراب، وصل بعض المرات الامور اللي هي شاده وكذا، وهذه اللي شخصيا عشتها انا وبعض الدراري اللي كنا كنديروا content كنا كنديروا ال vlogging فاش كنت مازال ديك الساعات كان نشيط في ال vlogging. وهادشي اللي كاين. خليو الراي ديالكم في commentaire وبارطاجيو هذا الفيديو ال maximum، بارطاجيو مع الصدراتي ومع طائس ومع فاروق ومع سوينغا ومع كذا، وحتى هما بغيت نسمع الاراء ديالهم. طاقيوهم، قول لهم عطونا الاراء ديالهم في هذا ال plan، واش زدت عليهم شي حاجة ولا هادشي هو هذا. السلام عليكم.